دخلت ناخذ غير الحامض، خاصني الحامض. جيت غناخذ الحامض وناخذ واحد الكريم ديال اليدين كنديرو خاصني. ونصدق واخده واحد الحاجه اخرى تمشي للدار ونوريها لكم. لا ما كنحشمش عاوتاني وقفت. تخيلوا عوجت الطريق ديال الدار، مشيت خديت دابا مع بعض المرات كنتشهى شي حاجه حلوه. ناري كنبقى نبرد على راسي. دابا انا خصني عارفه راسي ما خصنيش ناكل الحلاوه، ولكن كنتشهى بعض المرات. دابا عرفتوا معنا دايره الريجيم وداكشي، غناكل وحده. واخا هادي كتاكلي وحده كتبقاي وحده ورا الاخرى، ولكن صافي ها هي صافي. شفتوا سديتها مزيان ونخليها لعمر. كنتسناه دابا يخرج من لاصال مسكين، عطيته هو شي شويه صافي. شتي انا بيني وبينكم خاصني نكون ديما خدامه، حيت ملي ما كنكونش عندي الخدمه كنبقى في الدار. مثلا الصباح رانا اليوم ما خداماش، قضيت داكشي اللي عندي في الدار، جمعت الدار، طيبت الغداء، اي حاجه كانت خاصني نديرها في الدار درتها. في العشيه انا ماشي من داك النوع اللي كنبقى مثلا نشعل التلفازه برك نتفرج ولا لا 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 لا. خاصني نخرج. دابا راه درت السبه، قلت شنو خاصني. هو راه ما خاصنيش الحامض، يعني قلت لكم في الاول غنمشي نجيب الحامض، ماشي واقفه عليه زعما خاصني، ولكن عاد قلت ناقص عندي في الدار نمشي نجيبو. وما حشمتش في طريقي وقفت في السوبر مارشي اخر، قلت لكم خديت هذا الشيء راه ما خاصنيش ولكن خديته. خديت الكافيه بالكراميل، وخديت الكافيه بالبيستاش، هذه كتعجبني، وصافي. وهذا البنات شوفوا دابا بلا ما تبقاو تقول لي منى هذا سديتي وعاودتي حليتيه، صافي والله لا هذا هو الاخر. دابا صافي حلفت ونوعدكم صافي ما غاديش ناكلو. غنمشي للدار نشرب ميه وصافي. حتى هذاك كنت غادي نديرو، هاد القهوه كنت غادي نديرها ما غاديش نديرها حتى الغدا صافي. دابا تنمشيو للدار. عمر دابا غادي يخرج، ايوا نمشي للدار صافي. ما غنبقاش هذا الا قدرت نركبو اليوم غندير فيديو ونركبو معكم اليوم. واحد الحاجه اختي قالت لي متبقايش تقولي واحد اللعيبه ولا واحد التخربيقه. حتى بابا كيتفرج فيا بعض المرات وما كتعجبوش ملي كنقول هاد اللعيبه ولا هاد التخربيقه. صافي ما نبقاش نقول هاد اللعيبه ولا التخربيقه. هاد الكرتونه ملي غادي نمشي لقيت الوقت غنحلها، ما لقيتش الوقت حتى الغدا نكمل الفيديو. ناري دابا حلفت دابا كون غير ما حلفتش نزيدني شي وحيده، ولكن حلفت والله ما نزيدني. عطليت عليهم فهمتوا، غير طليت. ولكن ناري بحال كيشهيو. نتوما عرفتو مقرملين. فين هي الكاميرا؟ فيهم الشوكولاته، داك الشوكولاته بنين ديال النوازيت، ولكن حيت حلفت كون ما حلفتش غنكمل هاد الباكيه. ماشي دابا ماشي ما كنبغيش ناكل الحلاوه على قبل فيها شي حاجه ولا. انا مؤخرا كنقص بحال هكا داكشي الحلويات، وبحال دابا القهوه والقهوه وليت كنشربها مسوسه. اتاي ديالنا ديال المغرب بالنعناع ما كنقدرش نشربو مسوس 100%، كندير فيه واحد شويه السكر، ولكن سكر ولكن داك السكر المزيان، اما ستيفيا اما وصافي. بغيت نوريكم نقول لكم زعما نتوما رانا تشهيت وحليتها، ولكن لا ما ناخذش. لا كاينه شي حاجه اخرى؟ لا ما كاين. كاينه شي تخربيق، ولكن ما ناكل والو اصلا. ما فيهش الجوع، قلت لكم غير مع بحال هكا ملي كيكون الوقت خاوي وما مبرزطاش مثلا مع الخدمه ولا شي حاجه. هذيك القاعده خايبه بحال هكا الواحد يبقى كما كنقولوا يبقى ينقب. انا نقول لكم انا بعدا كاين اش كنت كندير. انا هنايا الطوموبيل بحال دابا هاد البواطاغون هنا ولا هنا في الجناب الباب ولا هذا ديما عندي الشكلاط، عندي كنت دايره واحد التليليجه. دابا نوري عليكم في هذا الفيديو نيت الا كملتو معكم، ولا فيديو اخر نوريكم التليليجه دايراها في الطوموبيل. كنت كنحط فيها هذوك الكانيطات الصغار ديال الكوكا، العصير. المهم ضروري تكون عندي شي حاجه في الطوموبيل، خاصني ملي نطلع في الطوموبيل ناكل. مع اصلا خدمتي كنبقى انايا شاده الطريق، ديما شاده الطريق، صافي كنبقى غاده
كنت وانس بديك الماكله بحال هكا في الطوموبيل، ولكن ما بقيتش نهائيا كنديرها. دايره مسكه او لا سميتو المسكه والماء صافي. وتا المسكه ما كناكلهاش بزاف، غير باش هاد المرات تعرفوا كتبغي بحال هكا ديري شي حاجه في فمك ولا هذا وصافي. هذا ما كان. وعمر تعطل عليا، ما عرفتش باقيين كيديروا كيبدلوا واقيلا وصافي. هادشي اللي كاين. صافي وصلت. بدلت عليا حوايجي وغادا نركب هذا. قلت لكم ما عقلتش واش قلت لكم شنو هو، ما قلتش لكم. المهم انا غادي نحلو دابا. ايوا باش غنبدا.
هو كملته، لكن خاصني نلقى ليه بلاصتو. شوف فين غادي نديرو. وهذه باش زوينه كتبقى كتطلع وكتهبط على حساب الشمس. وهادو نقدروا نصبنوهم يتخشوا في ماكينه الصابون عادي.